إذا إجا ملك الموت بده يقبض يا روحك يا روح جوزك، مين بتفضلي؟ أكيد روحه. روحوا له؟ روحوا له؟ طبعا. لجوزك؟ جوزك معنا هلا بالحلقة. إيه لا لا، رح نرجع نسأل السؤال. لا طول بالك. لا طول. لا ترمي بلا. لا طول. نعم نعم. لا ترمي بلا. لا حرمي بلا، تفضلي. يعني بلاها. خلص، شو بلا شو؟ بنرشي. يعني مش جوزك انت؟ لا بعيد الشر عني. هو يعني. كمان بعيد الشر عني. طب شو بدك قولي لي بس ما انا بدي ربي العيال. خليكم معنا لنسال جوزها، نسال جوزها، جوزها للمدام اللي قالت روحوا. خلينا نشوف هو شو رح يرد. اذا اجى ملك الموت وخير خيارين، يا بيقبض روحك يا روح مرتك، مين بتفضل؟ والله اذا باعتني خليه. شو؟ اذا هي باعتني على اول مفرق خليه يكمل لعندها. يا بيا شو عم تحكي؟ ايه خلص؟ ايه. انت هيك اعتبرتها. لا لا خلص ياخذ روحي وخليها هي، نحن بالويكند دخيلك. يا بيي، بتعرف شو قصده؟ يعني ياخذ روحه ويضلها هي، شو قصده يعني؟ يعني ليفرجيكم قديش هن نكد النسوان. معلم خلص يا لطيف، رح تنكد عليه ومش رح تنيمه الليل، وانت قلت هيك وانت سويت هيك وبعتني من اول مفرق الطريق، صح؟ صح 100%. thank you لك حبيبي. الله يخليكم لبعض. تسلم يا رب. نحن عم نلعب، عم نتسلى. ايه لك. إيه مش هلا تتخانقوا مع بعضكم. بس دخيلك دخيلك. مدام قربي شوي بس please، بس مشان ما يتخانقوا. انا ها ها شفتوا؟ شو ما انا بعدني عم بحكي. انا رح اخذ روحه. والله انا بدلهم الله يطول بعمرهم، مهضومين. ولا عم نمزح، عم نمزح. طبعا. thank you لكم. هلا. اذا اجى ملك الموت وخير خيارين، يا بيقبض روحك يا روح مرتك، مين بتفضل؟ روحي. مين بتفضل؟ روحي. انتوا عرفتوا ليش هيك روحه؟ بس لانه مرته حده. اوعوا تفتكروا غير هيك، لو هي منا حده اكيد كان قال لي هي. لا اسالها، لا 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 اسالها، لا لا. مدام bonjour. bonjour. اذا اجى ملك الموت وخيرك خيارين، يا بيقبض روحك يا روح جوزك، مين بتفضلي؟ روحي. هيدا الحب، هيدا الحقيقة، هيدا العشق. بس ان شاء الله يكملوا هيك على طول، يعني نحن بنتمنى يصيروا ختيارية، يصيروا ماشيين. thank you ميرسي. thank you لك. حبيبي. اذا اجى ملك الموت وخيرك، يا بيقبض روحك يا روح حبيبك، مين بياخذ؟ روح حبيبي. اوف، بطل في حب؟ لا ما بآمن صراحة بالحب. خلاص؟ يقبض روحه له؟ انا ما خصنا، هي قالت هيك. شكرا. اذا اجى ملك الموت لعندك وخيرك خيارين، يا بيقبض روحك يا روح حبيبك، مين بتفضلي؟ اكيد حبيبي. اوف. ايه اكيد. كيف بتتمني يعني خلص ياخذوا؟ انه خيرك ما في تضحية، بده يضحي، معلش. ليه ما بتقولي انه ياخذني لإلي مثلا، ما المهم حبيبي ضله عايش؟ والله حرام، انا حرام. انت حرام، هو مش حرام. لا هو مش حرام. طب اذا سالته نفس السؤال برايك شو بيجاوب؟ هي. ذكية. thank you لك. اذا اجى ملك الموت وخير خيارين، يا بيقبض روحك يا روح مرتك، مين بتفضل؟ يعني حبيبتك. روحها اخي، روحها دخيلك، روحها. روح مين؟ روح لحبيبتي. ايه روح لحبيبتي. روح حبيبتك ياخدها؟ ايه يا اخي خدها دخيلك. وانت لا. انا لا يا اخي، خليني. اوف، هالقد استغنيت عنها دغري، خلص استغنيت عن حبها؟ يا اخي اكيد بدي استغنى عنها يا اخي. حب شو بتقولوا لي عنه؟ حبي ايه اللي انت جاي تقول عليه؟ صح يا كبير؟ صح صح، كلامك 100%. thank you لك حبيب القلب. اذا اجى ملك الموت وخيرك خيارين، يا بيقبض روحك يا روح حبيبك. روح حبيبي. روح حبيبي؟ ايه. دغري هيك استغنيتي عنه؟ ايه. لفرجيكم يا رجال، ضلكم معلقين فيهم، ضلك مكمش فيها ودخيلك وكمشها، اوعك تفلتها، وضلك مشنقلها وماشي فيها على الطريق ولبسين يبعتك. إذا اجى ملك الموت خيرك خيارين، يا بيقبض روحك يا روح مرتك، مين بتفضل؟ لا اكيد مرتي. يا لطيف، دغري خلص منها لمرتك؟ اخلص منها صح. يعني ما في حل؟ ما في حل، هيدا احلى حل، اخلص منها. لطيف؟ خلص. يا لطيف، شو عم بيصير؟ مزبوطة الخبرية؟ بس مزبوطة. إذا اجى ملك الموت وخيرك خيارين، قال لك يا بيقبض روحك يا روح جوزك، مين بتفضل؟ لا أنا بحب الحياة وأنا ضد الموت، وأنا إيه. أنا بكره ثقافة الموت. إيه. أنا بدي أعيش أنا وجوزي بسلام وبأمان. ملك الموت خليه للي بيشتهوا الموت. قصدي خير خيارين. بيشتهوا الموت، ما عندي خيار. أنا I love، أنا بحب الحياة، شفت كل دقيقة بعيشها هون بحبها. بعرف. أنا ضد الموت. والله بعرف. ضد الموت، بس مين لا ما بسلم بروح جوزي، جوزي كتير منيح. الله. عملني منيح. الله على الحب. كثير عملني منيح. اسمعوا هيدا الحب، لك هيدا الاحساس، اسمعوا. بأكد على ثقافة الحياة، أنا ضد الموت، وأنا بكره كثير اللي بيقولوا خيي حدا راح لفوق إجا خبرنا شو فيه. بدنا نعيش على الأرض منيح، ما بدي أعيش فوق أنا. مدام ميرسي كثير، طول بعمرك، عمر جوزك. ميرسي. شو مهضومة المدام، مهضومة. إذا إجا ملك الموت وخيركم، أنتم مين بتختاروا؟ اكتبوا لنا بالكومنتات.